عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو هذا وانتم بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. هنا غادي نشارك معكم واحد الشعرية كتجي زوينة بزاف، كتجي خفيفة وكتجي خفيفة بزاف للعشاء. غادي نشارك معكم المقادير والطريقة ديال التحضير. هنا غادي ندير واحد جوج ديال البصلات صغار محكوكين، هنا غادي ندير هنا درت زلافه ديال مطيشه. درت انا تقريبا هنايا شي 4 ديال الحبات كبارين، سلقتهم في الماء ومن بعد ما تسلقوا واحد نص طيبة هكا، جبت ال Moulinex وطحنتهم وصفيتهم. انا هنا غادي نزيد الدجاج مقطع، كاين اللي كيدير كنور، انا غادي ندير الدجاج مقطع. غادي ندير هنا معلقه ديال الملحة، الملحة كتبقى على حسب الذوق. غادي ندير نص معلقه ديال الخرقوم، هنا غادي ندير معلقه ديال السكينجبير. كاين اللي ما كيديرش السكينجبير، انا صراحة كيعجبني غادي نديرو. هنا غادي ندير جوج ديال المعالق ديال بابريكا، معالق ما عامرينش، جوج معالق ما عامرينش. كاين اللي كيقولها بابريكا، كاين اللي كيقولها تحميره، كاين اللي كيقولها فلفله حمراء، كل واحد وشنو كيقولها في المنطقة ديالو. حنا كنقولوا لها التحميره ولا بابريكا. هنا انا غنزيد شوية ديال الملون حيت درت الخرقوم، غادي نزيد غير واحد شوية، ما نديرش بزاف صافي. غادي نزيد زويته، الزيت ما غاديش ندير بزاف، غادي ندير غير واحد شوية. هنا كندير تقريبا 4 كاس ديال الزيت، 4 كاس. انا هنا غادي نخلط كلشي وغادي نديرو فوق البوطه. وانا رديت الماء من بعد ما غادي تشحر هادشي هانتوما معايا، وغادي ندير الماء سخون وغادي نزيد عليه الشعرية. هنا ضروري غادي نزيد الربيع، انا راه نسيتو يلا تفكرتو، ضروري غادي نزيدو. الربيع صراحة كيتواتى بزاف مع الشعرية. هنا من بعد ما تشحر ليا الدجاج مع البصله ومطيشه، غادي نزيد الماء سخون وغادي ندير الشعرية. انا الشعرية ديالي من بعد ما نقيتها غادي نزيدها على الكوكوط اللي زدت فيها الماء سخون وخليتها تغلي. دابا غادي نزيد لها الشعرية وغادي نبقى مع التحريك المستمر وغتنتلاقاو في الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديالها من بعد ما كطيب، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي صراحة طايبه وزوينه، المذاق ديالها واعر. انا غادي ندوق معكم ونعطيكم رايي. راه باقا سخونة. والله الا واعرة واعرة واعرة، غير جربوها وبالصحه والراحة. الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش من اشتراك القناة، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي، والسلام عليكم.